شوفي بنت خالتي، ضروري ما توجدي هاد الخلطة للشعر ديالك مع فصل الخريف، كيكون كثرة ديال التساقط ديال الشعر، وفي نفس الوقت كنداويو الشعير ديالنا، الفروه ديال الراس ديالنا، وكذلك كنحصلوا على لون زوين ورائع وطبيعي. عندي شوية ديال الماء، درت قشور ديال الرمان، دابا هذا هو الموسم ديال الرمان، الرمان يكون خضر، معلقه ديال حبوب اتاي ومعلقة ديال حبوب القهوة مطحونه، قهوة حبوب وكنطحنوها، ومعلقة ديال وريقات ديال ازير اولا اكليل الجبل، وكذلك معلقه ديال عود النوار اولا القرنفل، كلشي معلقه متوسطه، معلقه متوسطه لكلشي، والماء كيبقى على حسب، بس باش خصك تشحريه مزيان. بعد كنصفيوه. كنتي باغية ديري خلطه كبيرة، يعني quantité كبيرة، غادي تزيدي تضيفي الماء في ديك الكاسرونه الاولى كيف ما درت انا اللي شحرنا فيها ديك الاعشاب، وتولي تصفي وتضيفي على الكاسرونه دابا اللي درت فيها sachet ديال الشيكولا كاكاو. من الاحسن نديروا الساشيات هما اللي كيكونوا زوينين، ومعلقة ديال النشا. من نقولوا النشا كنقولوا النعومه والرطوبة، ديك المعلقة اللي كنستعمل راها غير متوسطه، ديري ملعقة كبيرة وديري sachet ديال شيكولا كاكاو وغادي تخلطيها مزيان مزيان. دابا غادي نزيد نضيف الماء على دوك الاعشاب اللي درنا من قبل، ما نجيبش الماء من الروبيني مباشرة، نديرو تما باش كيزيد يطلق واحد شوية، وانا كنصفي وخلطي خلطي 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 غاية في الغايات، وانت حصلتي على اعشاب للشعير ديالك، الصباغه وكذلك الرطوبة والنعومه مع النشا. الشعير كيولي تبارك الله رطيطب وغادي تعجبكم. يلا بنات خالتي ديروا لي like la vidéo باش يطلع واحد شوية، والا كنتي اول مرة صادفتي la vidéo ديالي اولا la chaîne ديالي فما ترديش، مرحبا بك في القناة ديال بنت خالتك، قناة زوينة فيها وصفات، فيها روتينات، فيها فلوغات. مهم دخلي تساراي فيها ونشوفي بعويناتك، راه تبارك الله la فيديوهات الطوالين غادي يعجبوك وغادي ينالوا الاعجاب ديالك. voilà هذه هي الجيل ديالنا، كنحصلوا على هاد ال quantité. عندك بنيه في الدار بغيتي ديريها وتعاودي غادي تحتفظي بها، راه ما غادي تضيع ما والو، ديريها في ال congélateur، ديري بحال دابا جوج مرات في السيمانة، داوي الشعير ديالك كاملين. كنحتاجوا لهاد الوصفات، انا كنت درتها بالليل وباتت وحتى لغدا عاد درتها. يلا السلام عليكم.